السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يلقاكم الفيديو ديالي في اتم الصحة والعافيه. مبروك عواشركم، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله، تصوموا وتعاودوا. كنتمنى تكونوا دوزتوا رمضان مزيان وبصحه وعافيه وصمتوه نتوما بخير وعلى خير. وكنتمنى ايضا هذا الفيديو ديالي يلقاكم في اتم الصحة والعافية يا ربي، وانتم بصحتكم وبخير وما خصكم حتى خير. كما كتشوفوا معايا الفيديو اليوم بديتو معاكم من ماكياج، يعني المشتريات ديالي ديال العيد ان شاء الله اللي خديت بغيت نشاركها معكم، وخديتكم هكايا جولة معايا les produits. تبارك الله زوينين، كاين بزاف ديال les produits اللي زوينين، خاصها الفلوس. الصراحة داكشي زوين وفي المتناول، اللي عنده يشري اللي ما عندوش يشري على حساب الجهد ديال الانسان صراحة. والانسان يتهلا في راسو بالعيد ولا بلا عيد البنات، دائما تهلاي في راسك وسبقي راسك على كلشي. هنايا كما كتشوفوا معايا بعض المشتريات ديالي اللي غنشاركهم معكم في الفيديو. هنايا كنشوفوا الاقلام، صراحة هاد الاقلام زوينين، هما بحال شكل traçage ولا عكوره، ممكن تراسي بهم او تعكري بهم، كيجيو زوينين وفيهم لوينات زوينين البنات. وخليكم معايا حتى الاخر الفيديو باش تعرفوا على كاع المنتوجات اللي خديت ولا les produits اللي خديت، حويجات زوينين صراحة نشارك معكم كل شيء. كنت فرحانة وانا كناخذ هذا الشيء وكنتقدى الصراحة. ال shopping كيريحني نفسيا، واكيد كيريح اي امراة اي سيده. في كنفرغوا حنايا كلشي ديالنا، يعني في الخروج وفي شري الحوايج والمكياج. المهم هادشي كيمتعنا وكيعجبنا الحال. خليكم معايا وحتى الاخر فيديو وندوزو تشوفوا معايا الحويجات اللي خديت. كما كتشوفوا معايا هنايا خديت بزاف ديال الحوايج صراحة ليا والوالدة ديالي، يعني ماشي كلهم ديالي ولكن الاغلبية هنا منتوجات يعني ديالي. خديت هاد الكريم ليا والوالدة، الصراحة ديال اليدين زويون، ديال ريحه الورد، صراحة زوين زوين وكيضغطي يضغطي الجلد البنات زويون، كيضغطي la peau واعر واعر. ب20 درهم. خديت هاد مزيل العرق، مزيل العرق زويون البنات، ندير 25 درهم، حتى هو زويون وطبيعي، كيخلي كدوم الاستعمال ديالو كيبقى لك، كيبقى شي 24 ساعة. خديت هاد ال écran زوينة حتى هي، ولكن صراحة ما تسقش مزيانه. اخر مرة نشريها دايرة 50 درهم، ما غالياش ولكن ما زويناش. خديت هاد مورد ديال الشفاه والخدود، صراحة زوين، خديته ب25 درهم. كاين فيه انواع، خديت انا هذا ديال الامارات واعر زويون، داير 25 درهم صراحة، واللون ديالو كيبقى. انا درتو جربتو على يدي ولكن مع التصوير ما بانش صراحة، كديريها نقيطه وكتبان كتبقى. المهم rose داك طبيعي، rose طبيعي زويون. نتمنى الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم وتتابعوني حتى لاخر فيديو ان شاء الله، واكيد ما تنسونيش من تعليقاتكم ومن تشجيعاتكم ليا اللي كتفرحوني بهم. هاد ال écran بنات بغيت نشاركها معكم، زوينة زوينة بزاف بزاف البنات، زوينة. بالنسبة للناس اللي عندهم البقع، اللي عندهم هكايا ال cicatrices ديال حب الشباب ولا سميتو، كتنقي الوجه وكتغطي حتى هي زوينة البنات، كترطب زوينة بزاف. ودابا جاي الربيع وجاي سميتو، يعني الانسان الصيف، يعني ما بقى ليه والو صراحة. زوينة، جربتها وصدقت معايا زوينة. وهادو الاقلام اللي قلت لكم خديتهم ب5 دراهم الواحد. ال écran البنات راه دايرة غير دايرة 150 درهم، 150 درهم، 140، 150 درهم، 150 خلاها لي انا ب140. هاد الاقلام كما كنقول لكم يعني كاينين اللوينات زوينين، خديت انا جوج 5 دراهم الواحد، صراحة في المتناول زوينين احسن من العكرانه كيعجبوني. خديت هاد الشامبوان ديالي Elegance زويون، زوين بزاف، هذا ما كنستغناش عليه، يعني دائما كيكون عندي. مرة كنشريه هو ال démêleur، مرة كنشريه بوحدو البنات، هو ال démêleur ديالو. 25 درهم ديال واحد. زويونه البنات، ما كيخليش الشعر يطيح، واعر واعر. انا دائما كناخذو، يعني كيسالي ليا وكناخذ عاوتاني واحد اخر. واكيد غادي نتهلا في شعري، والعيد هذا نصبغ شعري اكيد. خديت هاد الصباغه marron فاتح ماشي داكن كما كتشوفوا معايا، يعني على حساب اللون اللي عندك في شعرك غيخرج لك اللون. ستيليس هاد الماركة كما كتشوفوا معايا، ماركة زوينة والصراحة انا فايت دايرها، صراحة زوينة، دايرة 25 درهم. واخيرا المفاجاة اللي غنشارك معكم هي هاد وان ستيب اللي صراحة زوينة زوينة بزاف ونفعتني. ما غاديش نقول لكم احسن من السيشوار، ولكن حتى هي عملية، صدقت صراحة زوينة، وبغيت نشاركها معكم ونشارك معكم الفرحة ديالي اللي كان نحس بها وانا كنشاركها معكم، وكنشارك معكم اي حاجة شريتها وخديتها ولا جربتها ننصحكم بها واش عاودوا شريوها ولا لا. الصراحة هاد وان ستيب حسبها ليا 250 درهم، هو قال لي الاصلية، يعني صراحة يعني كلشي فيها زوين. هكايا تيقول لك الاصلية هذه كدور كدور، الكابل ديالها كيدور، يعني ليها les vis هنايا، كما كتشوفوا معايا. صراحة وجربتها، يعني زوينة زوينة، وكل انسان يتكيس على الحاجة ان شاء الله غادي تصبر معاك. هذا الشيء اللي كاين. وندوزو خديت مع ايضا بيجامات البنات. ندوز نشارك معكم بيجامه اللي خديت، صراحة زوينة حتى هي عجبتني. المهم خط التصوير يعني ما كانش عاطي حقه صراحة الفيديو. كاين هنايا هاد بسروال خديت انا، هاد كيعجبوني هاد ميكي ماوس ولا النونوسات، صراحة كيعجبني هكا البيجامات فيهم هاد اللعيبات بحال هكا. وهنايا السروال راه فيه الجيب، فيه جياب من الجهة من جوج جهات، الصراحة زويونه وزعما لبسي وردي يعني زوينة. خديتها 100 درهم البنات، 100 درهم صراحة. وهذه البيجامه ديال الوالدة، بيجامه طويلة، طويلة بيجامه حتى هي زوينة في هذا اللون marron صراحة، والثوب ديالهم زوين البنات زوين، حتى هي خديناها ب100 درهم صراحة. وكانت يعني داكشي زوين وفي متناول الانسان، واكيد اي واحد يعني كيبغي يفرح نهار العيد ويلبس بيجامه زوينة وجلابه زوينة. وغادي نشارك معكم جلابتي ديال نهار العيد اللي هي زوينة زوينة البنات على هذا الشكل هذا. اختاريت هذا اللون هذا شويبي، يعني كما كيبان معكم في التصاور او في الفيديو، على هذا الشكل. صراحة هذا اللون هو اللي خارج دابا tendance، يعني ما بين الزرق وشويبي، صراحة زوين. درت انا هاد الخدمة هذه صراحة، انا ما كنديرش ما كنشري الثوب، واكيد اختي الله يخليها ليا هي اللي كتخدم هاد الخدمة. البنات من هذا الفيديو اللي خصتها شي حاجة تكتب لي في التعاليق ولا تدوز عندي الخاص ان شاء الله. الا بغات بحال هكايا جليلبه تخيطها، راه كدير راندا، كدير تنبات بالعقيق، كدير المضمه او المرمى، صراحة زوينة. انا خديت ليه الثوب وهي خيطت لي الشكل اللي بغيت، صراحة جات زوينة، الله يعطيها الصحة والله يخليها ليا. كما كتشوفوا معايا جلابه زوينة، اختاريت انايا هاد اللوينات اللي فيها، ان دير لي هاد اللوينات يعني صيفيا نلبسها حتى في الصيف ان شاء الله، على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. وهداك الثوب الكريب، ما عرفتش داك الثوب، مهم كريب هما اللي يعرفوا. هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى الا وصلتوا حتى لهنايا ما تبخلوش عليا ب les likes، وما تبخلوش عليا ب les تعليقاتكم الزوينة ومتشجيعاتكم ليا، وكملوا الفيديو مازال باقي مفاجآت ومازال باقي غنشارك معكم حويجات زوينين. الله يخليكم حتى لاخر فيديو. هنايا اختارت ندير مع هاد الشال، صراحة كان عندي ما خديتوش، نسق معاها نسقو النسق يعني تناسق، درت مع هاد في الزرق ماشي مهم، جاها زوين يعني باش يكسر داك اللون ديالها. ما نديرش كلشي اللون في اللون، كيجي شوية ما بيناش الجلابه. صراحة جا زوين معاها على الشكل. وخديت ليها ال sac، ال sac خديت بحال لون الرشمه. صراحة خديت هاد ال sac زوين بزاف، تا هو زوين بزاف، خديته 120 درهم. صراحة زويون على هاد الشكل هذا. خديت على نفس ديك اللون اللي دايرة في العقيق. المهم هكايا ماشي ندير كلشي في لون واحد، راكم نتوما عارفين. المهم هادشي نتمنى نلبسو ان شاء الله بالصحة والراحة. بصحتي وراحتي ان شاء الله الرحمن الرحيم. اكيد غتكونوا نتوما وجدتوا حويجات العيد، وجدتوا جليبات العيد، قفيطنات لوليداتكم. يعني تبارك الله راه انسان كل واحد تيمشي على قد الجهد ديالو. صافي وندوز اكيد الوالدة ديالي ما ننساهاش حتى هي بالجلبه ديالها. كما كتشوفوا معايا الاخت ديالي راه كتخدم هذا الشكل هذا ديال المرمى بالالوان وبالانواع، يعني باللوينات اللي بغيتيو في هذا الشكل هذا. هذا اللون موف ونسقت معاه، هي دارت مع هاد اللوينات صراحة جو زوينين. حتى هو الكريب، حتى هو توب الكريب، الكريب المزيان اللي ما كيتحببش اكيد بصراحة. وكدير حتى الرنده. المهم البنات راه قلت لكم اللي بغات شي حاجة تقول لي في التعليق ولا دوز عندي الخاص ان شاء الله. الا بغات شي حاجة ولا بغات تصايب شي جلابه وتحط شي قفطان. خديت الوالدة ديالي هاد الشال اللي نسقته مع الجلابه، يعني فيه الموف فيه اللوينات اللي كاينين في الجلابه. صراحة جا زوين على هاد الشكل هذا. خدينا 50 درهم. صراحة زويون وكبير، يعني كبير وما ماشي داك ليكرا زوين، يعني ماشي ليكرا ديك السخونه، ولكن المهم زويون. كما قلت لكم الجلابه على هاد الشكل جات. صراحة جات جامعه هذاك اللون. وكما كتشوفوا معايا هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى ينال اعجابكم، وكنتمنى ما تبخلوش عليا بتعليقاتكم الزوينة وم les partages الاهل والاحباب، وتشجعوني اكيد باش قناتي تكبر وتكبر بكم بطبيعة الحال. وكنتمنى لكم عواشر مبروكه وعيد سعيد. واذا شريتو نتوما الجديد العيد، البيجامه، الجلابه، نقول لكم بالصحة والراحة، تلبسوا وتعاودوا ان شاء الله، وتعيدوا وتعاودوا نتوما وحبابكم ووالديكم والناس وليداتكم، يعني اي واحد فرحتهم في هاد العواشر وفرحتهم في هاد العيد. الا كنتمنى لكم حتى نتوما تفرحوا، وتبارك الله عليكم. وشكرا بزاف للناس القدام اللي كيشجعوني، وكنقول مرحبا بكم. بالنسبة للناس الجداد اللي كيطلع لهم اول مرة قناتي يوميات بشرى ستار، كنتمنى تشجعوني، وكنتمنى تخلوا لي تعليقات محفزه باش يوصلكم جديد ديالي ان شاء الله الرحمن الرحيم. وعواشركم مبروكه، وكنخليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. ومبروك عواشركم مرة اخرى، مع السلامة.